لكن لما تختار الموعد مع الله وتسلم أمورك كل يوم لله، كل صباح سلمتك أمري وتوكلت عليك وانصرني وفقني، فالله عز وجل حيختار الوقت اللي ينصرك فيه. تعرف ليه؟ إن الله ليس بظلام للعبيد. نقطة. صحيح. الله ما يظلمنا. إياك تتوقع قد كذا إن الله يرضى أنك تنظلم. الله بس اختار الوقت، واحترم وقت الله لك. أنت مع الله ما تضيع. انصرني وفقني، فالله عز وجل حيختار الوقت اللي ينصرك فيه. تعرف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة سيولينا ديزاد. فيديو جديد وروتين جديد، نتمنى من كل قلبي انه ينال اعجاب ديالكم. اليوم يا البنات درت لكم هكذايا خرجه لهنايا البنات، كنت رحت ضيفه، كنت لهنايا البنات رحت عند مرت خويا، شاركتكم بعض الاجواء كما يقولك باش تعيشوا معايا اللحظة. نتمنى هاد la vidéo تعجبكم. ما تنسونيش يا البنات كالعادة والعوايد بال j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. لهنايا البنات كنت لحقت مع العشية كما يقول لك جويح القهوة تاع العصر هكذاك. لهنايا البنات كنا نسربيو هكذايا الدراري، نعطيهم باش يشربوا هاد الياغورت، كانوا ماشي حابين يشربوا الحليب، كنا فرغناه لهم هكذايا في هاد الكيسان ودرنا لهم هكذايا les paillettes تاعهم، سينا هكايا كل واحد نديرو la couleur ديالو، راكو تعرفوا دراري باش ما يتضربوش. حطينا لهم الكاطو، قلت لكم ما كانوش حابين يشربوا الحليب، صافي تعطينا لهم الحاجة اللي كانوا حايبينها هما. موراها كانت مرت خويا وجدت هكذايا سنيوه، درت فيها بلاصة تاع قهوة. كيما على بالكم يا البنات بلي انا نحب القهوة بزاف، surtout هكذايا مع العشية. يعني هاد الايامات راني نسي نقص فيها، surtout مع اللي راهو قريب رمضان et tout، راني نحي فيها تاع مع صباح، راني نشرب فيها غير مع العشية برك. هذا ما كان قلت باش au moins كي يلحق عليا رمضان راسي ما يوجعنيش بزاف. هذه هي لهنا كنا رفدنا هذيك السنيوه وخرجنا لهنا، كنا قاعدين في هذاك الصحين ديالها تاع دارها، وقعدنا كيما يقول لك استغلينا وشربنا هذيك القهوة، قصرنا شوية، وكانت حطت لي معاها هذاك شوية تاع المقيرط اللي بنين يا البنات. واش راح نقول لكم موراها، يعني بعد ما استقهوينا يعني ما طولناش بزاف بزاف، puisque البنات كانوا واحد البرد تاع ما قدرناش نقعدوا فيها برا. عاودنا دخلنا لهنايا للدار، لهنا كنا قاعدين في la chambre تاع دراري كيما راكم تشوفوا، جبنا لهم هكذا les jouets وخليناهم يلعبوا وحنا رانا قاعدين قدامهم قصارين. كنت وريت لكم يا البنات هذاك الكتاب اللي فيه 1001، normalement اسمه هكذايا 1001، كلمة جاية هكذايا بالفرنسي ومترجمه من تحتها بالعربية، بزاف هايل. يعني اذا تلاقيتو معاه اشريوه لوليداتكم، جاي هكذايا شغل dictionnaire يتعلموا عليه، يتعلموا يرفدوا عليه بالبزاف. هذه هي يا البنات. موراها كنا دخلنا للكوزينه، لهنا يا البنات هي طيبت على البكري كي على بالها بلي راني جاية، صافي كانت وجدت كل حاجة على البكري. لهنايا برك la farce تاع البوراك كانت مازال ما دارتوش، طيبت la farce وجدتها وحطيتها على ال côté تبرد. صافي لهنا كانت بردت لي، قلت لها جيبي كما يقول لك انا نديرها، راني قاعدة وجيبي انا نروليهم. وجدت هكذايا البوراك وانا اللي قليتو زدت قليت les frites، يعني حتى les frites كانت وجدتهم ومقطعتهم. كانت يا البنات طيبت شوربة، كانت دارت شطيطحه تاع الدجاج، طيبت هذه la farce تاع البوراك، ودارت شلاضه تاع فلفل طرشي. دوك لهنا يا بنات كيما راكم تشوفوا كنت بعد ما روليتهم يعني كامل بديت نقلي هكذايا بشوية ونحط هكذا في الكسكاس يستقطروا مليح مليح مع هذاك الزيت. كنت تاني زدت قليت لهنايا هذيك البطاطا، كانت قطعتها هكذايا carré، ومن جهة كانت طيبت شطيطحه دجاج دارتها هكذايا في زوج طناجر يا البنات، هايليك طنيجره من الفوق وطنيجره من تحت كما يقولك باش تكفيها، puisque ما عندهاش طنيجره هكذايا كبيرة اللي ترفد هذيك la quantité كاملة على جهة. المهم يا البنات كنا وجدنا حطينا، كانت طيبت شوربة ما حطيناهاش يا البنات، وشلاضه تاع الورق انا قلت لها ما ديريش، puisque كنا غير انا وياها والدراري، هذا ما كان الرجال ما كانوش لتماتيك. وكما يقول لك هدايا كامل والله غير قعد منه، كيما البطاطا قعدت، البوراك قعد، هذيك الشلاضه قعدت. المهم هذه هي الطاولة تاعنا، شهيتكم في الجنة والصحة حبيبات قلبي. لهنا كيما راكم تشوفوا كنا حطينا تعشينا والحمد لله يا البنات. كيما يقولك طمينا هذوك الماعن، غسلناهم، ومن بعد تيك وجدنا لهنايا سهره للدراري. عاودنا حطينا كيما يقولك طيبت هكذايا العتاي، درتو هكذايا في بقراج، وجدنا هذيك السنيوه كي بالكيسان كيما راكم تشوفوا، حطينا هذاك المقيرط اللي جا ولا اروع. ولا هنايا البنات كنا طفينا كامل الضوء وشعلنا هذوما les lampes اللي بزاف بزاف روعه، كنا شرينا انايا ومرت خويا منهم. واللي حبت يا البنات تشري منهم قولوا لي نعطي لكم الرقم تاع هذيك المراة اللي شريناه من عندها، اللي شريناهم من عندها. voilà لهنايا البنات كانت طيبت لهم تاني شوية تاع ال maïs للدراري، حطت لهم الحلوة، شرينا لهم زريعه، الشيبس، يعني واش كان كاين حطينا. même كنا شرينا لهم نبولات، نسفنا لهم وحطينا لهم هكايا يلعبوا بهم. كيما يقولك سينا le maximum اننا نديرو واحد الاجواء ولا اروع. بالنسبة لهذاك المقيرط يا البنات كنا كومونديناها على واحد المراة تخدموا 35,000 للكيلو. بصح يا البنات كيما يقول لك راهو وحدو ينطق، جاي لداخل مرمل ماشي يابس. انا des fois كي نتشهى نحب نشري في هذوك الحوانت اللي يبيعوا زلابيه قلب اللوز، بصح نلقاه يابس. هذا جاي مرمل ما شاء الله. الا حبيتوا الرقم تاع هذيك المراة قولوا لي تاني يا البنات، نحطوا لكم في الفيديو القادم، puisque مازال كيما يقول لك فيديو بزاف بزاف شباب كنا درنا فيه حفلة للدراري، راح نشارككم كل حاجة باذن الله. لهنا يا البنات كيما راكم تشوفوا قعدنا مع وليداتنا، تلبينا هكذايا لاتاي، وكملنا السهرة ديالنا وهذيك القصره الحلوة، وجوزنا فيها journée بزاف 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 شابه، وقعدنا سهرانين مع وليداتنا. كيما يقول لك سينا نديرو لهم الكوستو ديالهم، نسيوهم كيما يقول لك في هذاك التعب تاع الفصل الاول تاع الاختبارات القراية et tout. même هكذايا كي يدخلوا الفصل الثاني يدخلوا بكل طاقة ايجابية، بكل كيما يقول لك يكونوا متوحشين القراية، تكون عندهم هذيك الحرارة هكذايا باش يقراو ويجتهدوا اكثر واكثر. ربي يفرحنا في وليداتنا ويفرحكم نتوما تاني في وليداتكم. لهنايا البنات لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، قالكم ما تنساونيش ب j'aime، ما تنساونيش تاني ب commentaire شباب كيما نتوما. سلام. لما تختار الموعد مع الله وتسلم امورك كل يوم لله كل صباح.